غادي نتفرجوا في هذا الفيديو شوية وغادي نعطيو الراي ديالنا وغنديروا ال reaction، حيت راه ما بقى ما يعجب. زيدوا الحليب، زيدوا الحليب وفتحوا. صافي، دابا فتحوا. والله ما نكذب عليكم، الا فاش شفت هاد الفيديو بقى فيا الحال بزاف. كتشوف قلة الوعي مازال في المغرب. ما عرفتش اين مدينة كاع تقول ما عندهمش المدارس كاع. واحد ما عرفت منين جاي، دايرين ليه ما عرفت شنو موكب ولا ما عرفت شنو، هازين العلامات بيض احمر خضر بحال تقول drapeau ديال الطاليان، وتيبوسوا ليه في يديه. ما فهمتش انا هادشي، واش عندنا السيبه حنا في البلاد ولا شنو هادشي؟ راه ما كاينش في الهند، الهند ما فيهاش هادشي. واحد جا تيبوس ليه في رجليه وخلاه كيبوس ليه في رجليه. شكون هو هذا بالضبط اللي نتوما جالسين كتبوسوا ليه في يديه وكتبوسوا ليه في رجليه؟ شكون هو هذا بالضبط؟ شكون هو في ملك الله؟ شوف واحد شنو دار، يلا تحنى ليه على رجليه كيبوس ليه فيها. زعما نتوما كبار وبعقلكم، نتوما اللي خصكم تردوا بينا وتوعيونا وتقولنا لنا هادو ما ديروهاش. نتوما دايرين لواحد، دايرين ليه موكب، نتوما غاديين كتبوسوا ليه في يديه وفي رجليه حتى لهاد الدرجة هادي.